واحد من أصحابي راح يخطب. أهل العروسة طلبوا منه شبكة ب200,000 جنيه، مع إن الأسرتين حالهم متوسط. افتكرت قبل ما أجيب شبكة قعدت مع مراتي وفهمتها كل ظروفي وإمكانياتي، وهي بلغت أهلها. ويوم ما زرناهم والدها قال لي الشبكة دي هدية منك وهتبقى بتاعتك في يوم من الأيام، فما ترهقش نفسك باللي ما تتحملوش. ويوم ما نزلنا نشتري كانت حماتي بتفاصل وكأنها هي اللي هتدفع من جيبها علشان توفر لي أكبر مبلغ. وقت التجهيز في حاجات عجزت معايا. خطيبتي باعت جزء من شبكتها من غير ما تعرف أهلها علشان نشتري الحاجات اللي ناقصة. حماية علشان عارف إن الجواز أخد كل الميزانية لقيناه حجز لنا شهر العسل من غير ما يقول، كأنه هدية يعني علشان مرفوضش أو يحرجني. لما جيت أتجوز وقبل كتب كتابي بيوم كتبت كل العفش والشبكة وعملت القايمة ورحت اديتها لحماية من غير ما يطلبها. بعد الجواز بأسبوع حماية جالي يزورني واداها لي وقال لي أنا مديلك اللي أغلى من الخشب والمرايات والحلل. فأول جوازنا كانت حماتي وحماية لما يجوا يزورونا ما كانوش بيجيبوا لنا حلويات أو شوكولاتة، كانوا بيجيبوا لنا فراخ بانيه ولحمة وكراتين بيض علشان عارفين إننا في أول حياتنا، دول أهم من الحلويات عندنا. كل ما أزعل من مراتي بفتكر الحاجات دي وأنسى الزعل، بفتكر أهلها وأحاول أرد لهم جمايلهم عليا بالحفاظ على بنتهم. كل أب وأم لازم يشوفوا إن العريس اللي جاي لبنتهم هو ابن ليهم، مش مستثمر بيشتري شاليه أو فيلا، ده واحد هيكون قرابتهم ليه قرابة دم وعمر طويل. فالمقدمات دايما بتؤدي للنتائج، وزي ما هيسهلوا عليه في البداية هيفضل فاكر لهم جميلهم ومعروفهم، وكل ما هيصعبوا عليه الموضوع ويرهقوه زي ما هو هيشوف الموضوع مجرد شروة وهيجي وقت ويبيع. بناتكم أغلى من كام غويشة، بنات الأصول ما يتقلوش بالدهب، يسروا ولا تعسروا.